السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الدرس ديال السنه الثالثه اعدادي ديال الدوره الاولى اللي هو كومون ريديجي اون لتر دو دوموند دوتوريزاسيون. كيفاش نكتبوا واحد لا لتر ديال باش ناخذوا الاذن مثلا المدير مثلا ديال المؤسسه. المهم اول حاجه غادي نبداو بها هي لا فورم دو لا لتر. الفورما ديال لا لتر خصنا نحترموا واحد لا فورم، ما خصناش نخربقوها تجي باش تجي مبدا. مثلا تندير واحد الاطار بحال هكا. لا بروميير دي شوز اللي تنكتبو تنجيو لهاد القنت هنايا، تنديرو لو ليو بلس لا دات، المكان والتاريخ. تاني حاجه تنجي عاوتاني لهاد القنت الجهه الاخرى ليكسبيديتور بلس لادريس. ليكسبيديتور هو المرسل، نديرو السميه ديال المرسل. مثلا الا كانوا باغ اكزومبل لي زيليف دو لا تروازيام اني ولا لو كلوب انفيرونمون باغ اكزومبل، زائد معلومات مثلا المدينه، لادريس، ليمايل باغ اكزومبل. من بعد تنجي لهنا تقريبا الوسط تقريبا، تنهبط شويه وتنكتب وتنكتب هنا لو ديستيناتير، المرسل اليه. مرسل إليه السمية مثلا زائد العنوان مثلا. تنجي تنقز مثلا تنهبط شوية على هاد لو ديستيناتير وتنجي عاوتاني نفس السطر من فين كتبت ليكسبيديتور، تنحاول نحافظ على نفس المسافة على الكادر. تنكتب لوبجي هو الموضوع ديالنا هو دوموند دوتوريزاسيون، طلب إذن ولا ترخيص. نكتب هكا اوبجي دوموند دوتوريزاسيون. تنعاود نهبط تنحافظ على نفس المسافه على الكادر. تنجي هنا تنكتبوا واحد لا فورمول دابيل، كتسمى لا فورمول دابيل، هي العباره باش نبداو رساله مثلا بحال مسيو لو ديريكتور، مدام لا ديريكتريس، مسيو لو دويان ايتترا. وتنجيو لو كور دو لا لتر بحال قلتي الجسد ديال الرساله. انا فين تنكتب داكشي اللي غنكتب تسمى لو كور دو لا لتر. فاش نساليو هاد المراحل غندوزو نديرو واحد ليكزومبل. فاش نسالي لو كور دو لا لتر تجي لا فورمول دو بوليتيس ديال الاحترام، عباره بحال هكا، عباره ديال الاحترام تجي في الاخر ديال الرساله. دابا نشوفو واحد ليكزومبل. فاش تنساليها تندير لا سيناتور توقيع. دابا ندوزو نكتبو واحد ليكزومبل. ها هو لو كادر ديالنا، الكادر تنحاول نديرو واحد الكادر باش ما نفوتوش، باش تجي الرساله ديالنا منظمه. ريديجي اون لتر دو دوموند d'autorisation. ولا لا بروميير دي شوز سي لو ليو بلس لا دات. تنجي لهاد القنت لو ليو بلس لا دات. مثلا نختارو في لو ليو باغ اكزومبل الغابه، الرباط غابه. لو تندير فيرغول، لو نهار باغ اكزومبل لو 6 باغ اكزومبل اكتوبر 2021. يعني سالي دابا التاريخ. نحاول نقص غير سطر مثلا ونجي للجهه الاخرى. غادي ندير ليكسبيديتور. مثلا ليكسبيديتور هما لي زيلاف دو لا تخوازيام اني، لي زيلاف دو لا تخوازيام اني، تلاميذ ديال السنه الثالثه. من بعد نكتب اش من كوليج، مثلا كوليج وتندير السميه ديال الكوليج. وتنجي هنا ندير لا فيل غابه مثلا. ممكن تزيد هنا الجيميل الا بغيتي، ممكن تخليها غير هكا. دابا كتبت التاريخ، ليكسبيديتور المرسل. غنجي هنا غندير المرسل اليه قريبه للوسط. تنهبط شويه الى مثلا حنا بغينا ندير واحد لا ليتر دو دوموند دوتوريزاسيون للسيد المدير. monsieur le directeur du collège. إلى السيد المدير إعداديات وتندير السمية ديال الكوليج. دابا المرحلة الأخرى هي لوبجي. تنجي هنا كما قلت لكم قبيله خصني نحافظ على نفس المسافة هنايا.
طرف هنا اوبجي الموضوع اوبجي اللي هو دوموند d'autorisation demande d'autorisation طلب إذن مزيان دابا غادي ندوزو لا فورمول دابيل لا فورمول دابيل تتكون ديما بحال هكا مسيو ممكن ندير غير مسيو فيرغول مسيو لو ديريكتور مثلا مسيو لو ديريكتور مسيو لو ديريكتور فيرغول راني درت دابا لوبجي لا فورمول دابيل دابا غادي خصني نبدا في لو كور دو لا لتر دابا الموضوع ندخل الموضوع تنجي هنا تنخلي مثلا جوج مربعات باش نبدا الباراغراف ديالي تنحاول نخلي جوج مربعات وتنبدا ممكن نبداو كاين جوج طرق باش نبداو ممكن نبدا ديريكت بالموضوع مثلا نقول لي بغينا مثلا سيدي المدير بغينا نستعملوا نطلبوا الاذن ديالك باش نستعملوا القاعه مثلا رقم كذا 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 ديريكت ولا ممكن تبدا ليه بالموضوع اللي غديروا مثلا بغينا ننظموا واحد الحدث نهضروا على كذا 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 في القاعه الفلانيه عاد تدوموندي ليه لوتوريزاسيون بحال اللي بغيتي المهم غنبداو حنا نطلبوا ليه الاذن nous avons l'honneur de vous demander l'autorisation بديت هنا لدينا الشرف يحصل لنا الشرف نطلبوا منكم الإذن nous avons l'honneur de vous demander l'autorisation الإذن l'autorisation d'utiliser باش نستعملوا d'utiliser par exemple ممكن نقولوا la salle 8 la salle 9 la grande salle par exemple d'utiliser la grande salle ou la salle multimédia la grande salle du collège القاعة الكبيرة في الكوليج لدينا الشرف باش نطلبوا منكم نستعملوا القاعة الكبيرة ديال الكوليج لاش بغيناها مثلا نقول ليه دابا لاش بغيناها pour organiser un débat autour par exemple du réchauffement climatique. maintenant ندموا واحد التظاهرة باش نهضروا على لو ريشوفمون كليماتيك الاحتباس الحراري ياك الاحتباس الحراري والاخطار ديالو سي دونجي sur notre planète حيت تقريبا في الدورة الأولى غالبا تنهضروا على لونفيرونمون بزاف على البيئة sur notre planète دابا قلنا ليه علاش بغينا هاد القاعة خصني نقول ليه عاوتاني التاريخ والوقت فاش بغيت ديك القاعة de se danger sur notre planète qui se tiendra غادي يكون نهار qui se tiendra لو غتعطيه التاريخ ولكن التاريخ رد البال هنا درنا لو 6 اكتوبر خصك تعطيه واحد السيمانه مثلا باش يرد عليك مثلا نديرو لو 12 اكتوبر 2021 ديما التاريخ اللي درت هنا تنزيد عليه شويه 3 ايام 4 ايام 5 ايام باش تعطيه الوقت باش يجاوبك لو 12 اكتوبر 2021 par exemple à ou bien de من الساعة de par exemple de 10h à 12h من 10 ل 12 تدير بوان انت تقريبا ساليتي لك غادي اسهل طريقة كاين الا بغيتو حتى مرة اخرى فيديو اخر نديرو شي سهلة اكبر من هادي شوية دابا قلنا ليه لوبجي بغينا نستعملو القاعة الكبيرة باش نظمو واحد التظاهرة على الاحتباس الحراري غادي تكون نهار 12 اكتوبر من 10 ل 12
حنا كتبنا ليه دابا داكشي اللي بغينا. تنجي هنا خصني ندير لا فورمول دو بوليتيس، عبارة ديال الاحترام. تنجي حتى هي تنقزو هاد جوج مربعات وكنقولو دون لاتونت، في انتظار الجواب، دون لاتونت دون ريبونس، في انتظار جواب دون ريبونس فافورابل، جواب إيجابي. Dans l'attente d'une réponse favorable, veuillez, par exemple, veuillez agréer monsieur le directeur, ou bien veuillez monsieur le directeur, veuillez monsieur le directeur, ou bien monsieur le directeur, accepter. تقبلوا منا سيدي المدير. nos salutations، تحية ديالنا الحارة باغ اكزومبل، nos salutations distinguées. ولا veuillez agréer nos sincères salutations. دينا في la lettre de demande d'autorisation اللي هي une lettre conventionnelle. On doit utiliser un langage soutenu. خصنا نستعمل واحد اللغة langage soutenu، اللغة مقادة مزيان، ماشي لونغاج آخر، حيت تنهضرو مع واحد الشخصية كبر منا في المرتبة، وما خصناش نستعملو tu، c'est-à-dire on doit vous voyez، c'est-à-dire utiliser le pronom personnel vous، احترام، خصنا نستعملو vous، ما خصكش تولي nous avons l'honneur ou là j'ai l'honneur de nous avons l'honneur de te demander، dis-moi vous de vous demander l'autorisation d'utiliser la salle de la grande salle. تنجي تندير la signature مثلا les élèves de la 3e année par exemple ممكن تعاودها هنا، ولا le club environnement، تنسدو الاطار ديالهم.